والله نلوم الحكومة السابقة ونلوم يعني الناس اللي الآن حاليا ماسكين الأوضاع، يدوروا كراسي ومناصب، لا يدوروا للشعب ولا يدوروا يعني إيش احتياجات الشعب. بالأول والأخير يعني نحن شعب، يعني إن حكم نحن شمالي أو حكم نحن جنوبي نشتي نعيش وبس.